زي ما انتم شايفين كده يفتح معاك، هتروح هنا. بصوا فوق يا جماعه، بصوا فوق اهو. بصوا يا جماعه اهو، ناس بتجيلك اهو بالبحث زي ما انتم شايفين اهو. ان ناس كتير بتدور على متابعين في سناب شات بطريقه رهيبه، وانا نزلت طرق مختلفه في القناه. والنهارده هجايب لك طريقه سهله جدا باسم المستخدم، بس باليوزر بتاعك هتقدر تزود الحساب بتاعك متابعين في سناب شات. الطريقه انا شغال عليها وبتجيب لي متابعين، وبتجيب لي متابعين متفاعلين. متفاعلين يا جماعه. هتلاقي الرابط هسيبه لك في الفيديو ده اول تعليق. هسيبه لك في الفيديو ده اول تعليق زي ما انتم شايفين كده. هسيب لك الرابط اول تعليق، هتخش على الرابط ده زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. هتروح على الرابط ده. الموقع ده هتقدر ان انت تزود باليوزر بس او الايميل بتاعك، تمام. اليوزر هتخش تجيبه من الحساب بتاعك وهتضيفه هنا، تمام، بدون اي مشكله، ومتابعين حقيقيين ومتفاعلين معاك. هتضيف اليوزر بتاعك هنا، هنروح على الحساب بتاعنا. بعد كده اما تضيف اليوزر بتاعك، هتضيف اليوزر بتاعك من الحساب بتاعك، هتروح على برودكت زي ما انتم شايفين كده، بيبحث على الحساب بتاعي. كده بيبحث على الحساب بتاعي. هنا بيقول لي انت عايز تزود متابعين قد ايه، تمام. احنا بنختار يا جماعه، اختاروا 2500. 2500 اعملوا الخطوات دي ومش هتندموا. الحساب بتاعك هيزيد متابعين، طريقه حصريه في القناه بتاعتي. طيب، هتدوس على الاكبت دي، تمام كده، علشان تكمل الخطوات. كده بيشحن الحساب بتاعي، تمام. اهم حاجه تاكد ان الحساب بتاعك اليوزر بتاعك صحيح، تمام. تاكد ان اليوزر بتاعك صحيح زي ما انتم شايفين كده. خلاص كده بصوا يا جماعه، هنا بيقول لك خلاص هو شحن المتابعين بتوعك، لكن هو عايز يتاكد منك، تمام. خلاص كده انت بتاكد من هنا بالعرض الواحد علشان ياكد ان الحساب بتاعك متفاعل وشغال، تمام. هتدوس على فيفورت ناو زي ما انتم شايفين كده. هتجيلك هنا هيومن فيرجن. هنا بيقول لك اعمل عرضين، اعمل عرض او عرضين علشان يتاكد منك. بتدوس على اول واحده زي ما انتم شايفين كده، هيفتح معاك. هتضيف الرقم بتاعك هنا. اول ما تضيف الرقم بتاعك هتجيلك ايه، رساله زي ما انتم شايفين 05. بعد كده بتدوس اشتراك، هتجيلك رساله على التليفون بتاعك زي ما سمعتوا كده. وزي ما انتم شايفين كده انا مجرب الطريقه قبل كده يا جماعه. زي ما انتم شايفين الاكواد دي كلها انا مجرب الطريقه في الحساب اللي انا بشتغل عليه، تمام. زي ما انتم شايفين نفتح الحساب كده معانا. 4 9 8 6 2 2. وبعد كده بتدوس تأكيد. كده بتطلع بقى من كل حاجة، تمام كده يا جماعة. بتروحوا على الحساب بتاعكم، تمام. بتقفلوا كل حاجة، بتقفلوا كل حاجة، بتروحوا قافلين الصفحات وكل حاجة. بتروح على سناب شات زي ما انتوا شايفين كده، يفتح معاك. هتروح هنا. بصوا فوق يا جماعة، بصوا فوق اهو. بصوا يا جماعة اهو، ناس بتجيلك اهو بالبحث زي ما انتوا شايفين اهو. بالبحث بيجيلك اهي قبول زي ما انتوا شايفين اهو. متابعين بيجيلك بالهبل. متابعين بيجولك بالهبل اهو. انت كل اللي انت بتعمله بتدوس قبول، تمام. بتستنى المتابعين يجولك وقبول على طول اهو. ومتفاعلين كمان معاك يا جماعه اهو، متفاعلين كمان معاكم، تمام. زي ما انتوا شايفين كده اهو بتزيد معاك. وكمان بنروح هنا زي ما انتوا شايفين اهو يا جماعه. بصوا ناس كتير اهو، بصوا زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا يا جماعه متفاعلين، وكمان بنات كمان اهو. بصوا وشباب متفاعلين معاك اهو. دردشه، دردشه جديده اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. هلو بيبي زي ما انتوا شايفين، وكله متفاعل معاك. طريقه سهله جدا وبسيطه. جربها ومش هتندم ومش هتخسر. جرب، وقبل ما تجرب اشترك في القناه بتاعتي اهو يا جماعه. بصوا اهو، اهو لسه جاي حالا اهو. اهلا وسهلا بيك، اهلا وسهلا بيك. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتحط لايك للفيديو. وأنا محمد، ودي قناتي خدمتك أونلاين. أشوفكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله. سلام. لو عايزين متابعين على السناب شات زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة، متابعين بتجيني وزي ما انتوا شايفين تفاعل، متفاعلين معايا اهو. زي ما انتوا شايفين يا جماعة كده اهو. هتخش على القناة بتاعتي، هتخش على الفيديو الاولاني ده، منزل لك طرق ازاي تزود متابعين على السناب شات. بس كده، اشوفك في القناة.